عليكم خوتي، مرحبا بكم في خمسة محلات original شيخينا. خالدكم فيديو هذا parce que ليك العباد لما يحلوا les comptes باسمي. خوتي انا نقول لكم خوتي، جميع انسان يحل compte باسمي ولا بتصويرتي ويحكي معكم خوتي ماشي انايا. انا عندي compte واحد خوتي اللي هو original شي اخينا. اي انسان خوتي يتعامل معاهم هو يتحمل المسؤولية خوتي. دبر راسو خوتي، الحاضر عليه بالغايب ماشي انايا خوتي. جميع انسان يتعامل compte faux compte يدير لك تصاوري، وكاين حتى كاين عباد ثاني كانوا يحلوا لي فيسبوك، كان كنت نعيط لهم بصح كانوا يبلوكيو، كان نعيط لهم نقول لهم دوك نشري لكم كانوا يبلوكيو. وكاين يعني ما دوك ما كنتش نقدر نعسهم. انا حتى دوك اللي كانوا يبعثوا لي في ال page يقولوا لي اخينا ما يحلوا باسمك. انا نقول خاوتي تلقاو كاش compte فيسبوك نهضر معكم خوتي بتصاوري ونهضر معكم comme quoi انا ماشي انا خوتي، ولا حكم معكم قالكم partager ولا بعثوا لي دراهم ولا CCP يتقاعد بكم خوتي ماشي انا. انا عندي compte واحد original شي اخينا، وجميع انسان خوتي يتعامل معاهم هو يتحمل المسؤولية. يعني كان راني قلت لكم خوتي، انا راني حذرت منكم خوتي، انا تخدم بيا بدا بتصاوري دوكا واحد نقول لهم CCP وبعثوا لي دراهم وبدا حساب مجروه اخينا. خوتي انا نقول لكم انا عندي page واحدة original، حتى في فيسبوك خوتي يبان في كاش فيسبوك فيه تصاوري خوتي ماشي انا. انا عندي خوتي، انا عندي فيسبوك تاعي فيه تصاوري خوتي، يتعامل معكم فيسبوك يقول لكم يبارطاجي تصاوري، ينحوني ويسرقوا من ال page، يحطوني يحل فيسبوك بيه يهضر مع الناس comme quoi انايا. نقول خوتنا ماشي انا. تسمى كل انسان خوتي يحكي معاهم يبعث لهم دراهم ولا يدبر راسو خوتي يتحمل المسؤولية تاعو. انا قلت لكم، انا نقول لكم من دوكا ماشي انا، خاطر كل انسان يتحمل المسؤولية تاعو خوتي، parce que بزاف هم يبعثوا لي في ال page اخيرا يخدموا بك اخينا هكذا. انا نقول خوتنا كل انسان يدير حسابه والحاضر يعلم الغيب. وماذا بيا خوتي هذا الفيديو ان شاء الله خوتنا بارطاجيوه، parce que هذوك الناس اللي نصابه الله يعافينا منهم يا خو. هادو les escrocs دوما طغاو، ندير هادو les escrocs دوما طغاو، وين تروح تلقاهم عند partout، ولا يدورو partout في les pages برا. الله المستعان، ربي كما يقول لك يبعدهم علينا. نقول خوتنا خوتي هاد الفيديو يرحم يماكم بارطاجيوه ال maximum، خلي الناس نحضروا من هادوك les escrocs. جميع انسان خوتي يهضر معاك بيا باسمي ولا بتصاوري، ولا حل فيسبوك يدير لك تصاوري يقول اخينا ماشي انا يا خوتي. تسمى كل انسان خوتي يتحمل المسؤولية تاعو خوتي. انا قلت لكم باش partager خوتي باش ما يزيدش يكلخلكم. انا نحرف الناس تبع دراهم الناس ما تعرفهمش، والله غنحرف خوتي تبع دراهم خوتي page ما تعرفوش. هذه انا ما نقدرش نديرها. انا خوتي la livraison ما نخدمهاش، انا la livraison ما نخدمهاش. الناس كيما يقول لك تبع دراهم الناس CCP ما تعرفوش، والله غنحرف فيهم، عندهم courage يبعث لهم 10 ملايين 20 مليون، والله ما نقدر يا خوتي نديرها. نحبكم كاع فيلا خوتي، بارطاجيو لنا فيديو maximum خوتنا اللي ما عندناش. خوتي في القبطه كاين خوتي، موت عليكم، السلام عليكم.